محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبعد إخواني الأحباب، حياكم الله جميعا في هذا المجلس المبارك الذي نسأل الله عز وجل أن يجعله منزلا مجلس خير وبركة وإرشاد وتوفيق بإذن الله عز وجل. يقول الله عز وجل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. في هذا اللقاء معدود إخواني الأحباب، أذكر نفسي وأذكركم بفضل الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، ولا بأس في كل مرة نتذاكر هذا الموضوع، وبخاصة في ليلة الجمعة وغدنا الجمعة. كما تعلمون فضل الصلاة على الرسول صلى الله عليه وسلم، فقد وردت العديد من الأحاديث التي حثت على فضل الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. وفي الحديث ما أخرجه مسلم وأبو داود والترمذي عن أبي هريرة رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم: فإنه من صلى علي واحدة صلى الله عليه بها عشرة. صلى الله عليه بها عشرة. وأخرج أحمد عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: صلوا علي فإنها زكاة لكم، وسلوا لي الوسيلة من الجنة. وعن عبد الرحمن بن عوف: قلت يا رسول الله، سجدت سجدة خشيت أن يكون الله قد قبض روحك فيها، يعني طول النبي صلى الله عليه وسلم في السجود صلى الله عليه وسلم. فقال عليه الصلاة والسلام: إن جبريل أتاني فبشرني أن الله عز وجل يقول لك: من صلى عليك صليت عليه، من صلى عليك صليت عليه، ومن سلم عليك سلمت عليه. فسجدت لله شكرا. فالنبي صلى الله عليه وسلم في هذه اللحظة سجد شكرا لله عز وجل لهذه المنزلة ولهذا الأجر الكبير. وأفضل الأوقات إخواني الكرام كما تعرفون للصلاة والسلام على النبي صلى الله عليه وسلم في يوم الجمعة وليلة الجمعة، في يوم الجمعة وليلة الجمعة. ولا بأس أن الإنسان يجعل أغلب دعاءه كله صلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. وأفضل الصلاة الدعاء أو الذكر المذكور: اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. في الحديث ورد لحديث أوس الثقفي رضي الله عنه قال: إن من أفضل أيامكم يوم الجمعة، فيه خلق آدم، وفيه قبض، وفيه النفخة، وفيه الصعق، فأكثروا علي من الصلاة فيه، فإن صلاتكم معروضة عليه. اللهم صل وسلم وزد وبارك على النبي صلى الله عليه وسلم. وأيضا ورد يعني في الحديث قال ابن كثير في تفسيره: وحكى بعضهم أنه إنما تجب الصلاة عليه صلى الله عليه وسلم في العمر مرة واحدة امتثالا لأمر الآية، ثم في مستحبه في كل حال. وهذا هو الذي قاله بعض يعني أهل حكي الإجماع على وجوب الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم.
وعلى العموم إخواني الكرام، فالصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم فضلا عن كونه امتثالا لأمر الله سبحانه وتعالى، فلذلك الإنسان عليه ألا يقصر في هذا الأمر، فهي أيضا مرغب فيها لما فيها من الفضل والخير الكبير من الله سبحانه وتعالى. والبخيل كما ورد في الحديث من إذا ذكر النبي صلى الله عليه وسلم فلم يصلي عليه، هذا هو بخيل. لماذا؟ يسمع اسم النبي صلى الله عليه وسلم ولا يصلي عليه، فصلوا عليه وسلموا تسليما. هو محروم أيضا، مو بس بخيل، أيضا محروم، لأنه لم يذكر اسم النبي صلى الله عليه وسلم ولم يصلي عليه، ولم يستشعر أنه إذا صلى على النبي صلى الله عليه وسلم فإن صلاته يعني توصل للنبي صلى الله عليه وسلم وسوف يرد عليه السلام وإن كان ميتا صلى الله عليه وسلم، لقول النبي صلى الله عليه وسلم البخيل من ذكرت عنده ثم لم يصلي عليه، رواه أحمد عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه. وأما بخصوص ما يعني تحديد الدعاء بعد الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم أو تحديدا، فهذا أيضا ورد أنه يستحب أنه الإنسان إذا بيدعي أولا يحمد الله عز وجل ويثني عليه، ثم يصلي ويسلم على النبي صلى الله عليه وسلم، ثم يدعو ما شاء من الأدعية المأثورة الواردة عن النبي صلى الله عليه وسلم. وقد سمع النبي صلى الله عليه وسلم يدعو في صلاته لم يمجد الله عز وجل ولم يصلي على النبي صلى الله عليه وسلم ولم يحمد الله، يعني على طول دعا. فقال النبي صلى الله عليه وسلم عجل هذا، أي مستعجل، لأنه يعني لم يصلي على النبي صلى الله عليه وسلم ولم يحمد الله عز وجل ولم يمجده في بداية الدعاء. ثم دعاه فقال له أو لغيره إذا صلى دعا أحدكم فليبدأ بتمجيد ربه عز وجل والثناء عليه، ثم يصلي ويسلم على النبي صلى الله عليه وسلم، ثم يدعو بما شاء من الدعاء. وكما قلت اخواني الكرام أن يستحب أن يكثر الإنسان في ليلة الجمعة ويوم الجمعة من الصلاة والسلام على النبي صلى الله عليه وسلم. ويعني كما يعني ورد في أجر ذلك أنه يستحب عندما جاء أحد الصحابة النبي صلى الله عليه وسلم يسأله كم أجعل لك من صلاتي؟ فقال في الأخير إن استطعت أن تجعلها كلها يعني في صلاتك، يعني بمعنى الدعاء، تجعل دعاءك كله صلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. فإذا إخواني الكرام في هذه الليلة والغد إن شاء الله نكثر على الصلاة والسلام على النبي صلى الله عليه وسلم امتثالا لأمر الله عز وجل وللنبي صلى الله عليه وسلم. وفي ذلك الأجر الكبير فمن صلى عليه صلاة كما أخبر النبي صلى الله عليه وسلم صلى الله به عليها 10 صلى الله عليه وسلم. نكتفي بهذا القدر ونسأل الله عز وجل أن يعني يجعلنا وإياكم من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم ومن رفقائه في الجنة. وتذكروا دائما بخاصة عندما يؤذن المؤذن ألا تغفلوا عن الدعاء بعد الأذان، لأن هذا الدعاء فيه أجر كبير من الله عز وجل، وتكون شفاعة النبي صلى الله عليه وسلم تحل له شفاعة النبي صلى الله عليه وسلم كما ورد في الحديث. ومن هدي النبي صلى الله عليه وسلم أن المؤذن إذا انتهى من الأذان أن يبدأ الإنسان بالصلاة والسلام على النبي صلى الله عليه وسلم. عندما ينتهي المؤذن لا إله إلا الله ماذا تقول؟ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ثم ماذا تقول؟ اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته. هكذا الصيغة المثلى التي وردت عن النبي صلى الله عليه وسلم، تصلي على الرسول ثم تقول هذا الدعاء في الحديث حلت له شفاعتي يوم القيامة. هذا الفضل. اللهم صل على محمد. شفت اخواني الكرام، فالإنسان لا يغفل عند الأذان. وايد ناس عند الأذان ماذا يفعلون؟ يقعدون يتحجون
وقت الأذان أبواب السماء مفتوحة أبواب السماء، فيه الدعاء من أوقات الاستجابة، وتقول كما يقول المؤذن، إلا في حي على الصلاة حي على الفلاح ماذا تقول؟ لا حول ولا قوة إلا بالله. وإذا انتهى المؤذن تصلي على الرسول ثم تقول هذا الدعاء حتى تحل لنا إن شاء الله شفاعة النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر لنا وارحمنا وتب علينا، اللهم اغفر لنا وارحمنا وتب علينا، اللهم يا مقلب القلوب والأبصار ثبت قلوبنا على دينك، اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك، اللهم اجمعنا بالنبي صلى الله عليه وسلم في مستقر الجنان، اللهم اسقنا من يده الشريف شربة هنيئة مريئة لا نظمأ بعدها أبدا، اللهم ارزقنا شفاعته يوم القيامة، اللهم ارزقنا شفاعته يوم القيامة، اللهم ارزقنا شفاعته يوم القيامة. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت ولي ومولاها. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة. اللهم أحينا ما دامت الحياة زيادة لنا في كل خير، ومتنا ما دام الموت راحة لنا من كل شر. اللهم أصلحنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، واصلحنا دنيانا التي فيها معاشنا، واصلحنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. ربنا إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وأن تغفر لنا يوم الدين. وإذا أردت بقوم فتنة فتوفنا إليك غير مفتونين يا رب العالمين. اللهم اجعلنا من التالين لكتابك ومن القائمين بهدي النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك الفردوس الأعلى من الجنة، اللهم إنا نسألك الفردوس الأعلى من الجنة، اللهم إنا نسألك الفردوس الأعلى من الجنة يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم آمين. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك، وجزاكم الله خيرا.